السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير؟ هانيه، كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير. نتمنى ما تكونش غبرت عليكم بزاف، حيتاش كاين بعض المتتبعين العزاز اللي قالوا لي الصوت ديالك ما بقاش تيبان في القناه، غبرتي علينا، وليتي تدير لنا الصوت ديال الذكاء الاصطناعي. المهم سمحوا لينا وصافي، راه المساليه اللي ما كايناش، هادشي اللي كاين. المهم بالنسبة انتم كما تشوفوا راه اليوم جبت لكم ثاني فيديو جديد بهذا الديكور، واليوم راه انا اللي هضرت فيه، درت ما امكن باش نهضر فيه انا هذا الفيديو. انتم كما كتشوفوا فيديو فيه pack كيف العاده، فيه 4 lampes ديال 2 متر، 12 مخده. اللون ديالو هو ال blanc cassé، كيطلع بهذا الديكور هذا. التلميطه درناها كلها مزوقه، المخدة كتطلع بهذا الديكور على شكل ورده في الوسط. وكيف ديما 16 ريال، pack ب 16 ريال. المتتبعين القدام ديالنا اللي كيشريو من عندنا راه عارفين هادشي هذا، المتتبعين الجداد هما اللي كنحاولوا ما امكن نوضحوا لهم هادشي هذا. كما كيشوفوا انتم، كما كتشوفوا، بالنسبة للعرض ديال التلميطه راه فيها 70 والعلو فيه 50، وبالنسبة للمخاد راه فيهم 70 على 54، يعني standard. 12 مخده، 4 lampes ديال 2 متر. اللي بغى يتواصل معنا يدخل صندوق الوصف، راه غادي يلقى النمرة ديالنا في صندوق الوصف، يصيفط لنا في الواتساب، صيفط لنا المدينة والعنوان والمسائل، وحنا ما علينا نصيفطوا ليه السلعة تاع باب الدار. هذا ما كان. هذا بالنسبة للناس اللي عندهم نفس العبر اللي في ال pack، اللي هو 4 lampes ديال 2 متر و 12 مخده. اما بالنسبة للناس اللي عندهم شي عبارات اخرين مرحبا، وما عجبهمش الشكل وكاين عندهم شي عبارات اخرين اللي مخالفين شوية على هذا العبر اللي عندنا حنا، مرحبا، راه اي عبر عندكم صوبوه لكم كما كان. وبالنسبة للمدينة حنا كنتواجدوا فيها راه هي مراكش. بالنسبة للناس تاع مراكش كتوصلهم السلعة ما بين 24 ساعه، يعني الا بغيتي هذا ال pack راه كتوصلك السلعة ما بين ساعة ساعتين. اما الا بغيتي شي عبر اخر راه كتوصلك السلعة ما بين 24 ساعه، ما بين 12 ساعة حتى 24 ساعه. هذا ما كان. بالنسبة للناس اللي كاين في مدن اخرى كتوصلهم السلعة ما بين 24 ساعة حتى 48 ساعه، على حسب المدينة واش بعيدة ولا قريبه. هذا ما كان اخوتي. تنعاود نكرر، ال pack فيه 4 lampes ديال 2 مترو و12 مخده، مخيطين مريقلين، 16 ريال. اللي بغاهم يدخل صندوق الوصف، غادي يلقى النمرة ديالنا تما، يتواصل معنا، مرحبا. واللي بغى يشوف شي شكيلات اخرين يدخل القناه، راه غادي يلقى بزاف ديال les vidéos فيهم الشكيلات حاطينهم. واللي ما قنعوش هاد الشكيلات اللي في القناة يعاود يدخل صندوق الوصف، غادي يلقى الرابط ديال الصفحة ديالنا في الفيسبوك مكتوب تما، يكليكي عليه غادي يديه direct للصفحه ديالنا في الفيسبوك، يشوف الشكل اللي بغا، حيت تما في الصفحة كنحطوا الشكيلات بزاف. غادي تلقى تما فاش تخير مزيان اكثر من اللي في القناه. اما القناة راه حتى هي تبارك الله راه فيها الخير والبركه، هادشي اللي كاين. وتنعاود نكرر، ال pack فيه 4 lampes ديال 2 متر و 12 مخده ب 16 ريال، مخيطين مريقلين. اللي بغاهم مرحبا، يدخل صندوق الوصف غادي يلقى النمرة ديالنا تما. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، ونتمنى تبارطاجيو هذه القناة مع الاصدقاء ديالكم والعائلات ديالكم. وهذا ما كان اخوتي، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، والسلام عليكم.